الأمل تستمر الحياة، الأمل تكسر كل القيود وتتحدى كل المعوقات. صديقتنا الجميلة بسبب حادث تعرضت لي فقدت أحد ساقيها. صديقتنا الجميلة بإرادة قوية بتعيش حياتها، وابتسامة جميلة كلها أمل ورضا وثقة بالنفس. بتتحدى صديقتنا الجميلة الإعاقة بساق صناعي، تحديات كتير بتواجهها بسبب الإعاقة، لكنها بقوة إرادتها وعزيمتها وإصرارها وثقتها بنفسها تتحدى صديقتنا الجميلة الإعاقة، بتعيش حياتها حياة سعيدة رغم كل التحديات اللي بتمر بيها. أصدقائنا من ذوي الإرادة قادرين على الحياة، قادرين على العطاء، قادرين على مواجهة كل الإعاقات وتحدي كل صعب بقوة إرادتهم وعزيمتهم وإصرارهم.